بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. جبت لكم يعني الوصف الفاند، يعني درته معكم شحال من خطره. كاين يعني مشتركات جدد ولا قالوا لي ديريه لنا، يعني درتهم، قلت نعاود معكم وعلاش لا. هنا عندي كتشوفوا اللوز والسكر، حنرحي في هذا الروبو هذا. عندي يعني السكر تاعي déjà راهو مسير، يعني هذاك اللي نشروه مرحي. درت هنا 100 غرام، 100 غرام تاع سكر glacé. شوفوا رحيتهم، هاكو تشوفوا درت la levure كيما كتشوفوا على راس المغرفه. هنا عندي 100 غرام قلت لكم تاع اللوز و100 غرام تاع سكر glacé، ودرت شوية la vanille هنايا، وجبت هنا بياض البيض هنايا. هنا ما نقول لكم يعني تقدر تدخل لكم بياض البيض حبه تاع حبه، ça dépend البيض تاعكم ولا كبير ولا صغير. نخبطوه مليح هذاك البيض حتى يدير الرغوه هذيك، وندير له قرصة تاع الملح. انا كنت تشوفوني نسير في اللوز، جبت هذا السيار mais هذا شوية عيان، عاود جبت هذه هذا يعني نغربل شغل نسيرو شحال من خطره. نتوما يعني قد ما تقدروا سيروا هذا السكر واللوز تاعكم باش تهويوه هكذايا. يعني وكي نرحو السكر مع اللوز هكذا باش نقصوا هاد الزيت تاع اللوز. يعني هاد نقول لكم هاد اللوز ما يعني ما نحيت له الزيت ما والو، كيما ما فنقول لكم هكذا. ندلم بالبياض البيض، يعني ما تجروهاش بزاف هنا الفانيد، وما ديروش يابس ثاني كي يكون يعني بزاف اللي نشوفهم يقول لك ديريه هي ماشي يابس بزاف ديروه، sinon ما يتنفخ لكمش في ال four. يعني ديروه سوا سوا، ماشي جاري وماشي يابس بزاف. هكذا كتشوفوا لميتو، يعني يقدر يدخل لكم في هاد الكمية واحد البايط تاع البيض. هكذا كتشوفوا نجيب هنايا نبدا نعجن فيه. هذه هي الطريقة تاع العجن تاع الفانيد. نجيب les deux côtés منه من نعاود ندير كيما كتشوفوا الفيديو. هكذا تشوفوا الطابله هنا شوية ملصق لي، او جبت هنايا داك le tapis خدمت عليه. دوك تشوفوا هنايا هنا parce que كي تخلوا اللوز يريح يعاود يشرب، تبداو تخدموا فيه هو يشرب. هنا هكذا شوفوا دوك نجيب ال tapis نخدم عليه، يعني باش يساعدني في الخدمة حتى تشوفوا العجينة تاعكم ولات lisse. صافي تباك تحبسوا العجين هدايا تاع الفانيد، يعني فيه خدمة. كنت تشوفوا تكون كمية صغيرة فيها خدمة، يعني فايد هكذا. كنت تشوفوا جبت هاد le tapis هدايا تاع les macarons ولا تاع الاخر، راني نخدم عليه. شوفوا كيفاش بدا اللوز يحكم روحو، كيفاش راهو. كنت تشوفوا الطريقة راني عجنتو يعني شحال من خطره، يعني واحد 10 خطرات ولا اكثر، وانا ندير هاد الطريقة هادي حتى يولينا lisse bien هذاك la farce تاعنا تاع الفانيد هكذا. ومن بعد نوزنهم، نحطهم نوزنهم ونزيد نعجن كل حبه هكذا. هو ساهل وواعر الفانيد هكذايا. بكري كان هو اللوز تاعو ماركونا، يعني spécial تاع الفانيد، يرحيوه وينشفوه، يعني يقعدوا واحد الشهر ينشفوا فيه parce que فيه الزيت هذاك. mais هذا دوكا مرحي، يعني ماشي يعني مناشف بلا ما تنشفوه. شوفوا انا وزنتهم مع الاول هنا 60 غرام، ومن بعد قعدت لي وحده صغيرة عاود رجعتهم 55 غرام. نتوما توزنوه من 55 حتى 70 غرام الفانيد، يعني كيما les commandes يعني بين 65 70 غرام. انا puisque باش نوريكم برك هاد الكمية دارت لي 4 حبات تاع 55 غرام هكذا. كنت تشوفوا نعاود كامل ندير لهم 4 حبات، يعني يجوا لاباس بيهم. mais كيما les commandes لا 65 حتى 70 غرام هكذايا. يعني فانيد قلت لكم ساهل وواعر، هو كيفاش تخدموه وكيفاش دوكا يقول لك الخميره، لا دوكا نديروا الخميره، اللوز تبدل، كلش تبدل باش تجينا حاجة خير وخير. دائما نقول لكم وعلاش ما نديروش شوية خميره باش تاني كيزيد يهويهولنا ويجينا خفيف. ونقول لكم هذا الفانيد ما يجيش كاع يابس، يقعد طريري يقعد. بكري الفانيد يعني نقول لكم يعني بكري فانيد يابس، mais دوكا يعني نقول لكم جربوا هذا الفانيد يقعد لكم الطري، يعني وحطوه يعني في الباطه وغلقوا عليه يقعد لكم طري. انا ما نحبوش يابس الفانيد. شوفوا كيفاش راني نعجن بالحبه هكذا هكذا. هذا هو فاش واعر الفانيد يشد الوقت، هذه هي. donc نعجنو هكذا بالحبه، نزيد لهم هنا واحد 7 خطرات ولا 10 خطرات وانا نعجن فيهم هكذا كامل نكملهم. ومن بعد نعاود دوك نوريكم كيفاش تفاصونيو الفانيد ثانيك هكذا. نجيبو هكذا وحده، شوفوا كيفاش نديروها، راني نواسي بصبعتيه، نشوفوا مليح الفيديو هكذايا. ما نديروش جهة معوجة جهة طالعه، ونقيسو هكذايا قيس من 25 حتى 30 سنتيمتر هكذايا. puisque انا وزنتو هنايا 55 درتو هنا قيس 25 هكذايا. ومن بعد دوك كيفاش تطوى، كنت تشوفوا هنا وريت لكم هذيك المسطره فيها 20 هكذا. ونجيبوا ال côté لي من هيك شوفوا وندوروا ولا les deux côtés. كنت تشوفوا شفت شغل في الوسط جاني خشين او تسقمتو ولاقيو هكذايا. هادو هما les côtés، كنت تشوفوا راني نوري لكم هكذا هكذا غير بصباعتيكم تلصقوهم. ومن بعد نجيبو coupe-pâte ونحلو بين هذوك زوج باش يولنا يبانو زوج كعكات، يعني الفيديو يوضح. دوك نزيد لكم حبه. شوفوا كيفاش جا ما شاء الله هكذا. و les caissettes هاهم ليك عندي فيهم شوية فرينه، نحطهم يكونوا les caissettes شوية كبار على الحبة parce que يزيد يتنفخ في ال four هكذا. نزيد نخدم الحبات اللي قعدوا نكملهم هكذا. غادي لكم يعني الحبة deuxième باش تفهموا خير. شوفوا كيفاش راني نحل فيه هكذا ونديروه كامل كيف كيف. نعاود نقيس بالمسطره هكذايا ونخدم الحبة ديالي كيما خدمت الحبة الاولى. وال four تاعي déjà درتو يسخن، بصح ما انا ما طيبتهمش تمتم، خليتهم ريحوا، يخلوه يريح واحد انا ما وشعت ال four بعد لا طفيتو، خليتهم يريحوا واحد الساعة ولا زوج سوايع باش طيبت الفاند ديالي هكذا. شوفوا هنا كي نفورميهم كامل نديرو، شوفوا في les caissettes نديرو شوية فرينه هكذا. شوفوا les caissettes يعني كبيرة على الفانيد، ومن بعد نثقبوهم وين غلقنا هذيك الثقبه نديرو ثقبه هكذا باش نديرو فيها اللي حبيتو ديروا la fleur ورده ولا واش حبيتو ديروا la pour la décoration هكذا. ومن بعد خليتو ريح قلت لكم واحد السوايع هكذاك باش طيبتو. الفرن يعني تريقليوه على 100 110 هكذاك 100 كل واحد وال four ديالو. انا يوريكم ال four تاعي شحال نختار نقول لكم. هذا هو ال four تاعي اللي نطيب فيه، هذا 40 على اسمه ايكا كما كنتو تشوفوا، 40 على 30، فيه يرفد 4 سنيوات يطيبهم على جهة هكذا. يعني فيه السنيوات ديالو جاي يجوا مع السنيوات ديالو، كاين اللي كبار عليه. يعني four هذا يعني ننصحكم به، يعني حب دير مشروع ولا يعني ما شاء الله يطيب كلش. هاوليك الفاند كي طاب، شوفوا درت له هاد الوريضه هذه كانوا عندي مخدومين، يعني كيفاش جا ما شاء الله الله يبارك. قعد يعني يقعد لكم واحد، شوفوا لا حبيتو تجيو مثقوب لداخل بزاف خلوه يطول في ال four. انا ما خليتوش طول بزاف، انا ما نحبوش بزاف مثقوب لداخل ويجيني يابس، parce que قد ما يطول يلبس لكم الفانيد. donc نتوما واش حبيتو مثقوب بزاف خلوه يطول في ال four، يعني يكون ناقص ال four هكذايا. وانايا درتو يعني جا ما شاء الله، يعني جا شوية مثقوب شوية ملحم ويجي طري، وقعد طري يعني ما شاء الله ما يبس ما والو. يعني حطوه نتوما في الباطا وغلقوا عليه وخلوه يقعد لكم طري، يعني ماشي كيما قلت لكم يجي انا الفاند يابس هكذاك ما نحبوش. donc درت لكم هكذا 4 حبات باش اللي حبت تجرب. يعني درتو شحال نختار في القناة تاعي وقالوا لي فانيد، قلت معليش وعلاش لا انا نعاوده لكم معليش. يعني même هذاك الفيديو اللي درت فيديو بالمايزينا تانيك فيه المايزينا هذاك تانيك ما شاء الله راهو في القناة تانيك. الفيديو الاولاني درتو تاع الفانيد، يعني فيه كمية قليله تاع المايزينا، يعني جا ما شاء الله. يعني نحط لكم الرابط تاع الكامل اللي فاتوا les vidéos هكذاك في صندوق الوصف، اللي حبت تولي les vidéos يعني كاين، يعني هما كامل وصفه واحدة هكذا. شوف كيفاش جا الله يبارك. يعني درت له la décoration، يعني هذه عصرية ماشي ما تاع بكري كانوا يديروا له ورده هكذاك ب la pâte d'amande مع une feuille. دوكا حنا نمشيو مع الوقت مع كيما نقولوا مع العصري. درت له شوية سكر glacé من الفوق باش يعطيو هذيك اللمسة هذيك يجي الشباب الله يبارك. يعني جربوه، يعني جربوه هكذا، يعني ماشي شوف كيفاش جا ما شاء الله. هاوليك يعني شغل ملحم ومثقوب شوية هكذايا، ماشي فارغ كامل. تحبوه فارغ قد ما طيبوه يفرغ هو لداخل. شوفوا كيفاش يجينا نحبونه هكذايا، يعني ما نحبش ناكلو شغل يجي يابس وفارغ كامل ما فيه والو لداخل. هاوليك يعني جا ما شاء الله، جربوه. وهنا نبدا لكم هنايا هاي ليك الدورة تاع VIP، كانت جات هذه متربصه قرات عندي déjà الدورات الاخرين تاع ال groupe، قعدوا لها هادو ما حبتهم، حبت الفواكه وحبت المخبز والكعكات. شوفوا هنا درنا عجينه تاع المخبز كيفاش جات ما شاء الله، خدمت كلش بيدها، انا نوري لها وهي تخدم. هنا عجينه تاع الكعكات خدمتها. شوفوا المخبز هنا كيتخدم فيه ويطلع les astuces كامل باش يجيها ساهل كيفاش تفورميه هكذا المخبز وتوزنو يجيها على حبه. حنا وزناه هنايا 55 غرام هنايا، ودرناه في هذا ال moule تاع 5 سنتيمتر هذا، ونطلعوه بالكوبات باش يزيد يطلع لنا الفوق. شوفوا هنا الكعكات، هي كان عندها problème، قالت لك كي نغلق الكعكات ما نعرفش نغلقهم مليح ولا، يعني خدمت شحال من حبه ماشي حبه وحده، حتى شتا مشات يدها خلاص ولات دير حبه كعكات الله يبارك. يعني ما ديرهاش كون ما ديرهاش في ال moule وتجيها شابه. يعني شوفوا العجينة تاني كي تكون شابه تانيك و la farce، يعني ما شاء الله. شوفوا هنايا كانت الغلقه تاعها تبان، عاودت هنايا كنت نفيلمي فيها انايا، عاودت قلت لها الغلقه ديريها من التحت. شوفوا كيفاش هي تغلق في الثقبه، غلقتها très bien ومن بعد حطيتها في ال moule هنايا، يعني وريت لها كيفاش تحط في ال moule. وهنا يتخدم في la pâte d'amande باش نديرو les fruits. يعني كامل خدمت كلش بيدها. انا حطيت لها les ingrédients ونقول لها وهي تخدم. شوفوا la coloration تاعك تاع la pâte d'amande. شوفوا هنا دير في الطليه، درت تاع المخبز تاع الكعكعات، وريت لها وهي دير. يعني قالت لي يعني سهله، قالت لي ماشي ما فهمت لي هكذا. قالت لي donc الطليه تولي ما تخلعنيش كامل. قالت لي هاد la méthode يعني شافت انا وريت لها بيدي، يعني يدي ما قستهاش كاع بالطليه. donc عطيت لها انايا شوية حبات، من بعد كملت الاخرين هي باش شافتني مليح كيفاش نطلي، كيفاش نرفدهم ب la spatule نحطهم في السنيوه. ومن بعد انا نشعل لهم les climatiseurs باش نشفت لنا شوية الطليه. شوفوا المخبز كيفاش جا، الله يبارك. يعني هكذاك باش كي شعلنا climatiseur يعني شفنا شوية باش قدرنا حطينا la décoration. شوفوا les fruits كيفاش جاو ما شاء الله، يعني خدمتهم كاملة. انا خدمت الحبة تاعي وهي خدمت الحبة تاعها، تشوفني بالحبه. درنا ست انواع هنايا. يعني قالت لي الدورة VIP عجبتني بزاف، قالت لي يعني خدمت كلش وحدي مش كيما يكونوا groupe. مع لو كانت خايفة، قالت لك راني وحدي وبالك ما نعرفش ولا. قلت لها contraire، كي راكي وحدك تخدمي كلش نتيا. يعني وقعدنا وجبت لها الفطور، حطيت لها القهوه، الحلوه، يعني قصرنا ما شاء الله كالعاده. شوفوا المخبز، هاد la décoration déjà كنت خدمتها من قبل، يعني بال mousse silicone، les feuilles هادوما. شوفوا كيفاش هاد les fruits يعني تاعي وتاعها مخدومين، يعني ما عرفناش نديرو الفرق بين ديالي وديالها. شوفوا هنا الكعكات، وريت لها باش صورت les colorants، صورت شافت كلش، يعني كلش باش درنا باش هكذاك تخدم. علاش نقول لكم الدوره، قالت لي انا نشوف هكا في اليوتيوب ونخدم، قالت لي ماشي كيف كيف. قالت لي صح c'est la même recette، بصح كي خدمت حاجة واحدة اخرى. يعني خدمت كلش بيدها، يعني شافت اللوز مع اللوز تاع مخبزه شوية طري، وبعد زدنا له اللوز مع السكر، كيفاش رحينا داك السكر باش هكذاك ما يجيش يغزغز. يعني كل حاجة جات بالطبع، الله يبارك. تشوفوا بعينيكم عجبها الحال، يعني راحت فرحانة وقاعدة تدعي. هذا هو الفيديو تاع اليوم، جبت لكم هذه تاع الدورة VIP، اخر دوره اللي من قبل رمضان ان شاء الله، ولا كنا حيين ربي يلحقنا ان شاء الله رمضان، وان شاء الله الدورات يكونوا بعد العيد، يعني بشوية كي نريحوا شوية ان شاء الله، parce que كاين راهم يعيطوا لي يحبوا الدورات، ما نقدرش دوكا، الله غالب. هذه هي. شوفوا كيفاش جات الحلوه، يعني ما شاء الله تاع هاد الدورة VIP، يعني الله يبارك. décoration يعني simple. شوفوا هاد la couleur ال vert هذا شحال شباب جا مع le blanc، le blanc يجي معاه كلش. هكذا قلت لكم هذه هي الدورة الاخرانية تاع VIP هذه اللي درتها لها. Donc ان شاء الله مور رمضان ان شاء الله كي نريحو كامل نعاودو نبداو الدورات. هذه هي، هذا هو الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم. يعني درت لكم خفيف ظريف انا شوية تاع الفانيد، ما درت لكم هاد الدورة VIP باش تشوفوا كيفاش يعني يخدموا في الدوره. بزاف يسقسوني وشنو دوره VIP، يعني تجي وحدك تخدمي كلش بيدك، يعني كامل الحلوة اللي حبيتيها نتيا تخدميها يعني في نهار هكذا. ولا كانوا plusieurs بزاف كانوا يديروا حتى 13 نوع ولا، يعني ما يكونوش في نهار bien sûr هكذا. يعني في نهار هي دارت هكذا ستة انواع تاع les fruits ودارت لك كعكات ومخبز، يعني كفانا الوقت 4، 4:30 كملنا. يعني juste ما شاء الله كانت فرحانة يعني بزاف بزاف. اللي déjà قرات عندي دورات تاع les groupes، قعدوا لها هاد الحلويات برك دارتهم، يعني الله يبارك. يعني واحد يحب يتعلم يعني مليحه. يعني groupe انا ما عنديش الغاشي، يعني يتعلموا ما شاء الله، mais VIP يعني خير وخير وخير bien sûr تكون وحدها. هذه هي، ان شاء الله نتلاقاو في الفيديوهات واحد اخرين راهم جايين ان شاء الله، ولا قدرت ندير لكم les vidéos من قبل رمضان، sinon حتى رمضان مع الطلبيات ولا كانوا ان شاء الله. ولا هذه هي من هذا المنبر، يعني نقول لكم بلي يعني مازال ما لحقناش رمضان، mais ان شاء الله الطلبيات نهضر لكم من دوك ولا كنا حيين بلا التعليقات هذوك اللي ما عندهم حتى معنى. يعني يكونوا طلبيات في السمانه الاولانية تاع رمضان، 10 ايام الاولانيين، واللي حاب يكوموندي من دركا يقدر يكوموندي. هذه هي، وكملوا الفيديو حتى يخلص، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.